سلام سلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. سلام سلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نقاسم معكم la commande تاعي اللي جات البنات. سمحوا لي نقص هذا. اليوم وصلت لي la commande تاع Shein، جيت نقاسمها معكم البنات. هذا ما بغاش يروح. بارطاجوا البنات، بارطاجوا، ربي يحفظكم. المهم راح نحل معاكم كارطون تاع Shein. راح نحط هنايا البنات، راح نصبر نشوف مؤثرات. المهم انا عرفت في ال zoom بزاف، بصح اليوم البنات راح نوريكم خدمتي واش هي. انا نخدم من الدار، نخدم غير من الدار، ما شاء الله عندي ارباح الحمد لله، اللهم زيد اجعله حلالا طيبا. البنات وصلتني la commande، بغيت نقسمها معكم. بارطاجوا لي ال live. مرحبا بكم اللي دخلوا معنا جدد. استنى ندير لكم كاش موسيقى هنا ولا كاش هكذا، خليه يتلموا. بارطاجوا ال live باه يتلموا باش نقدر. كبسوا كبسوا باه يطلع عندنا ال live وما يتحبسناش s'il vous plaît. هذا التليفون شوية راه bizarre تاع ال deuxième. مشترككم بدعوة انضم، ما شاء الله عليك، merci beaucoup. هذا التليفون ما بغى يمشي، ما بغى، ما فهمتش. زيدوا البنات بارطاجوا ال live باش نقدر نفتح الكارطون وما يوصل ل 100 personnes، ولا باش نقدر نفتح. سلام سلام نوال، ما شاء الله عليك. حياة حي بدل لي التليفون تاعي ما بغاش دار لي، يا لهوي يا لهوي. مريم بارطاجوا البنات ال live. شوفوا صبروا، هذا التليفون bizarre ما نفهمش البنات في اللايفات. دروك خليه يطلع شوية باش نفتح معاكم الكارطون. لا لا انا خايفة الكاميرا لا تدور وتوريني. استنى ندير لها كاش حاجة على الكاميرا. المهم البنات هذه هي la valise اللي نخدموا بها. باش نشعل الضوء اظن. هذه هي la valise اللي نخدموا بها. شوفوا تجي على هذا الشكل. حنا نخدموا les marques. اللي حبت تنضم معنا راح نحط لكم ال numéro تاع التليفون. اللي حبت تنضم لينا راح نشرح لكم بالتفصيل كيفاش الخدمة معنا، واللي حبت تنضم لينا مرحبا بها. نتجد اعجاب. المهم راح نحط هنا les produits اللي جاوني البنات. انا ثاني وصلتني la commande، وصلتني البارح بالحق حليتها. هذو les sacs تاعنا تاع la marque تاعنا اللي نخدموا معاها. بارطاجوا ال live البنات s'il vous plaît. حياة زيدوا بارطاجوا شوية باش يطلع ال live هكذا باش نقدر ندير نبدا، parce que راح نحكي على الخدمة تاعنا كيفاش. تليفون ال deuxième خسر. شارك الفيديو، ما تحطوش ولا في الجروب تاع الاخر فيسبوك. غير تاعنا، غير في الواتساب. جمال هذا تليفون deuxième بغاش تتم في الشخصي. فتح إعدادات. المهم البنات هذا هو الكرتون اللي وصلني. هذه ما تشوفوش، هذه تاع داك نجيب لكم لانونات تاع لانونات راني دارت فيها الماكياج. داك نجيب لكم لانونات اللي عندنا او النظارات، اسمهم بمشترك. راني partager البنات، c'est pour ça. بدعوة شكون اللي تطلع معايا البنات؟ تقدر وحده تطلع معايا؟ المهم البنات راح نبداو. البنات المهم مانيش نقدر نشوف هنا، نقدر نشوف خطره على خطره ونشرح لكم على خدمتنا خطره على خطره. المهم البنات هذه هي la valise. اللي بغات تشوفوا، اللي بغات تدخل تطلع معايا في ال live، اللي بغات تطلع شوفوا تبعث لي تقول لي نطلع ونطلع، طلعيني. صبري تشوف حياة بحثي لي ديري تشوف، ديري الاخر حياة باش نقابلك تطلع لي هنا. وما نسمع واحد يهضر. بحثي لي السيبي ذوك deux bonhommes ثما، بحثي لي نطلعك. Oui البنات، دعوه نطلع البنات اللي بغاتها، هاني بعثت لكم كاملين. شكون هذه؟ مين بعثت غير الاخر اللي معنا اللي بعثت لهم، انا بعثت لكم normalement دعوه. حياة واحدة اخرى ما عرفتش شكون، الله يجعل. يا درا سلام. سلام سلام، مساء النور. Ça va؟ مازال ما بديتش. الحمد لله. واش راكي؟ لا باس الحمد لله. toi ça va؟ الحمد لله. برافو عليك، bravo. Chaque fois الواحد يدير هكا les lives oui باش المهم هادو les sacs البنات. شوفي نهضروا على الخدمة ونهضروا على les produits en même temps. المهم البنات هادو دوري شوية الكاميرا، جوزو هكا دوري الكاميرا. الكرتون. الكرتون وخريه ودوري الكاميرا la mallette. ندور باش الكاميرا. يشوفوا. دوك نوري الكاميرا، بصح كيفاش ندير هكا؟ لازم نصور الكرتون. هيا c'est bon، صح، راكي ماشيه توري ال produit عالي. هذو هما les sacs البنات، يجوا معنا، عندنا فيهم اللوغو تاع الشركه، يجوا هذا علاش هكذا. المهم بدينا ب les sacs première. المهم البنات انا كومونديت الخطرة الزيت، راهم كانوا حاطين فيها promotion. هذه زيت ال rose de Moscou، زيت وشنو؟ نو هذه زيت النيم، واقيلا زيت النيم. هذه البنات مليحة ليكزيما، اللي عندهم الصدفيه، ليكزيما ما عندهاش الدواء بزاف. على بالكم انا كاين ناس نعرفهم، داواو عند، شراو الدواء من ال pharmacie ما عند الطبيب وما داروا والو. surtout في البلاد هذا، pardon دوك يطيح، surtout في البلاد بزاف تصرى لهم هذه. احنا نقولوا لها في البلاد، يقول لها كيف يقولوا لها كيف يقولوا لها حياة الصدفيه normalement. شنو هي؟ هذه زيت النيم الصدفيه، الداوي الصدفيه، الداوي اللي عندهم القمل. البنات النساء اللي عندهم ولادهم في l'école، دروك راه l'école surtout هنا في فرنسا يجيبوا لكم القمل من l'école، يجيبوا هذوك، كيما راه في باري وفي مارسيل راهم يقولوه، انا je sais pas. راه ذاك البق هذا، هذه pour الملاحظة بث مقيد لمدة 10 دقائق. قال لك بث مقيد لمدة 10 دقائق، pourquoi؟ فهمت شنو؟ عندك ال droit plus ولا عندك 10 دقائق؟ ما عرفتش انا اختي، موافقة وخلاص. المهم هذه البنات زيت النيم مليحة اللي عندهم ليكزيما، اللي عندهم par exemple عندك la peau تاعك هكا تاكل، ديريها في ديري 14 قطرة في ال gel douche تاعك وتغسلي بيها، ديريها في الشامبو تاع الاولاد وتغسلي لهم به، تدوشي لهم به، باش ما تخليش القمل اللي يدخل يقبضهم les peaux. مليحة ثاني كنا ديروا 15 قطرة في نص ريت لاما وترشوا بها الفراش تاعكم وكاع تقتل les bactéries les acariens وكاع كينا. مليحة بزاف اللي عندهم الشامبينيو في الرجلين، بزاف الصوالح مليحة. هذه الزيت هذه top des tops، انا دائما نشريها وتروح لي ما شاء الله، وما هيش غالية. انا تاني داوها عليا بالك الخمسة ولا عجبتني انا والله، راه كنت خطره غير نشريها ليا يدوها لي. هذه خطره شريت منها. المهم كاين زوج داوهم، زوج راهم هنايا. هذه نبيعوها 15 اورو، اللي بغاتها وحبتها تعيطي تدخل لي في الخاص تبعث لي. هذه زيت النيم مصنوعة بواحد البذرة دايرة كيما الزيتون، يسموها النيم. بعد لي ال numéro التليفون تاعك زوزو. وين نديرو حياة؟ ديري كتبي انت وانا نبانكلي هنا. ورا ال numéro تاعك عطو. ما عرفتش انا وين نكتبو هنا. المهم نخاف على طيح هذا. كاين هذيك ثاني كينه، هذه زيت ال rose de Moscou. هذه زيت ال rose de Moscou top des tops. هذه اللي عندهم مشاكل البشرة، اللي عندهم cicatrices، عندهم الكنف، كيما اللي عندهم كيما النساء هذوك اللي يودوا يدير لهم داك اسوداد في الوجه، ولا دير لهم هذوك، المهم اسوداد شتو هذوك كي النساء كيولدوا يدير لهم الكنف في وجههم وكاع. هذه top des tops، انا بحتها ما شاء الله، وعندها les retours اللي ما شاء الله. هذه اسمها زيت ال rose de Moscou، مليحة اللي عندهم cicatrices par exemple، ينحرقوا تبقى لهم cicatrices، ولا عملية ويبقى لهم. مليحة اللي عندها les taches تاع حب، كيروح لك يدير لك l'acné ويروح هذاك الحب يروح تبقى غير دوك les taches. هذه واعرة، هذه نستخدموها مع تقدروا نستعملوها وحدها، ونقدروا نستعملوها مع كريمة la bave d'escargot. هذه الماركة. المهم peut-être واقيلا y a pas besoin، نقدروش نديروا الماركة non je sais pas، انا ما نفهمش هذو اللايفات. المهم هذه تجي دايرة هكذا، راهي promotion. المهم انا جبت منهم، نشوف نجبد نحط الكارطون بعيد ونوريه هنا. de Moscou قولي لي كي تبحثي هنا نديرو. سلام. دوك ندير هذا. بحثوا لي الاخر البنات، ديروا لي j'aime، شوف لا يخرج انا ما نعرفش انا في ضحكوش عليا. المهم البنات هذه كريم النيم، هذه اللي عندهم المسامات في الوجه، عندهم احمرار par exemple، عندك حساسية في الوجه، عندك. Par exemple عندك المسامة تاع الوجه مفتوحة، هذه واعرة منها تصفي الوجه، تعطيه اضاءه وتغلق المسامات، ومليحه كي الوجه يكون ناشف وعنده دوك الاخر حميرار ولا في الوجه هكا، top des tops. هذه بعت منها خطره. انا عندنا البنات هذا ال produit تاع الناموس. شكون اللي ما تديش ولادها لل parc؟ شكون ما تديش، ما تخرجش ولادها؟ شكون ما تروحش عندها شجر حدا دارها ولا عندها jardin ولا ابا؟ هذا البنات الناموس كاع ما يدورش بك. خطرات انا يخرج لي، شتو البنات، في الشتاء يخرج هذاك les mouches الصغير، خطرات غير شوفها نروح نجري نفشفش عليه. ماهيش مضرة، ديريها على اللحم normal، ترشيها على رجلين ولادك حاشاك ولا على وجوههم ولا على، المهم على يديهم ولا باش ما يقرصهمش الناموس. هذا ال produit هذا ثان واعر وريحته شابه. ما عرفتيش حياته؟ راني نكتب، راني نكتبه لك، attends. انا نبحث لك. لا لا، c'est bon، ça y est صبته. المهم نزيدو البنات، pardon، راح نشوفوا اكسيدات هنا وعاكينا normal. بارطاجوا live البنات في عندكم في التيك توك، في لاصحابكم في التيك توك، لاصدقائكم. عندي هذا ماسك تاع la bave d'escargot، مليح اللي عندهم les taches في وجههم، ثان éclaircit les taches فيه. شوفوا les produits تاعنا كاع bio، ما فيهمش البارابان، ما فيهمش les produits chimiques. مليح هذا اللي عندهم les taches في وجههم، les taches marron هذو كلها، éclaircit les taches، يصفي الوجه، éclaircit les taches. فيه ال vitamine C وفيه ال rose de Moscou، éclaircit les taches. هذا بي في المهم هذا masque ال aloe vera، la bave d'escargot. مانيش نزرب je crois. راني بعث لك ال numéro تاعك باش épingler حتى نشوف. حتى نعرف ن épingler ها حياة. انا ما نعرفش، استني نشوف. صبري، انا épingler ماشي تاعي. هي épinglée انتيا normalement. قلب الكاميرا حاجة غير قلب الكاميرا ما راحش ليها والله بني عبادو. المهم من بعد نكتبو في الاخر. يليق لك انتي ديريه épinglé parce que انا ما نقدرش. قال لك تناول مواد الواردة في البث هذا يمكن أن يضر بصحتك. شيء ما عرفتش أنا، هذا ال live لازم نتعلموا على هذا ال live. المهم je sais pas، تدخل لنا في الخاص وصاي. مانيش عارفه حتى كيف épingler، درتو في العنوان مبغاش يخرج لي. شنو نكتب له؟ قال لك مقيد تاعنا، ما فهمتش ليه تم ليه قال لك مقيد ال live، ما فهمتش. زوزو انتيا زعما انتي اللي تقدري ت épingler. لا ما خرجليش اصلا، قال لك ال live مقيد. live؟ ايه قال لك مقيد، ما فهمتش انا الناس اللي ال live وانا قال لي مقيد. انا راني باغية نزيد نتعلم، انا ما نعرفش. يعني ما تعرف الاخرى مفيدة تعرف راهي معنا ولا ماهيش معنا، بعثت لهم normalement. صبرت شو ما خرجليش اصلا الاخر تاعك numéro. ماشي numéro تاعي، épinglé ت numéro تاعك انتي. ما خرجليش. si ها هو بعثته. بصح ما خرجش عندي هنا. est-ce que راكم تشوفوا البنات؟ المهم كملوا ال live، المشكلة ال live ما يتسجلش. هادو les parfums البنات، هذه l'Interdit Givenchy. انا l'Interdit Givenchy وهذيك Scandaleux كاع ما تخطينيش. هادو La Nuit d'Homme، هادو نبيعوهم ب 30 اورو، 100 مليلتر نبيعوها ب 30 اورو. هذه بصورة. المهم عندنا هنا ثاني كينا سنوريكم المكياج. هذه تاع الرجلين البنات، لا تاع اليدين، هذه كريمة تاع اليدين ثاني كاينه باش ت hydrater la peau تاعك، ثاني شابه بزاف. قولي لنا شنو جربتي حياة les produits؟ انا جربت presque كاع les produits كيما دروك راها عندي la gamme تاع الكولاجين مع السيروم تاعه. 6000 produits. غير سكتي كاع راني دايرة العجب. سكتي بابا. هذا يتساوى. كيما même كونسوموش حنايا شكون يكونسوميوك حنا تاعنا. même les personnes اللي يديو عليا يعاودوا من داك جربوا وعاودوا، à chaque fois يديو عليا، à chaque fois، surtout في les parfums ça marche très très bien، parce que علاش؟ c'est l'extrait de parfum، ما راناش نبيعو في البارفان كيما تاع ماشي حنا نبيعو، سما الشركة ماشي كيما البارفان تاع Sephora اللي زايدين فيها 10% تاع غير الماء، هادو دايرين لك مركز كما نقولوا تاع البارفان يبيعو. شكون هذه؟ شكون نبعث لها دعوة؟ Publicité. وحدة هنا راح نبعث لها، ماني بعث لها قبل ما نخرج. المهم كاين هذا البنات ثاني كاينه فانواع. هذا ثاني تبعته، هاي ماسك شباب. هذا ثاني يقلع الرؤوس السوداء. كلش. تعرفي يقلع كي ديريه وتحكي هكا les top des tops، واعر هذا يعجبني، يزاير تحسي دايرة بيض البيض كي ديريه شتي. C'est vrai، c'est vrai، عندي. يزير وتحكي هكا بشوية. وفاش مليح les produits تاعهم ما فيهمش les produits chimiques، c'est pour ça la peau تاعك تقعد. ما فيهمش. Voilà. بزاف صوالح. البنات اللي بغات تطول الفرد، صبرهم طاحوا هنايا les produits. الشامبوان اللي بغات تطول شعرها، ها الشامبوان اللي يطول الشعر، انا استعملو ما شاء الله شعري طوال، تعرفي طوال راني باغي نقصو. انا تاني بنتي تاني متبعتها. اختي حنا كي نحوسو كي نطولو شعر، كي نبغو طويل، كي نطولوه حنا نبغو نقصوه. قصيه، لا معليش خليه طويل، قصيه في الصيف. هذا انا ملي شوفي ملي دخلت شوكان نخدم غير به. Oui هايل، انا تاني بنتي توفات. اختي جاني على شعري ما شاء الله بلا ما ندير الاخر. هذا البنات الصابون تاع الوجه، هذا بدلوا l'emballage تاعو. الصابون تاني ما يخليش ديك القشرة في الوجه، ما يخليش خطرات كي نغسلو بالصابون ويخلي لنا البياض في وجهنا، ابا هذا ما يخليش. هايل. طلب جهاز، طلب انضمام، ما تعلق ماشي يخرجوا بزاف. Si نوال نوال نقدروا نديرو les publicités، تقدري تهضري، تقدري تبريزونتي la société، تقدري ديري كلشي في تيك توك. هذا ال aloe vera البنات، هذا شتو كي par exemple تحمر la peau تاعك ولا انا شنديرو كي انا كي ندير crème solaire كي ندخل من برا surtout في الصيف وجهي يحمر، ابا هذا يبرد la peau. Même وليدي شوفوا لبت البارح وليدي عاد 3 ايام ولا 4 ايام وليدي يحك هنا في وجهه. قال الاخر حتى شتو قال لي maman regarde، درت له هكا حمراء في وجهه، درت له هذا البنات تعرفوا راح تضربه بضربه بالسرعة. جال هذا كي حساسية ولا دلكم هذا ديروا ثاني كي تقدروا ديروه لشعركم bio ما شاء الله ما فيش زعما problème. تبغي تبلاطي شعرك كيما الجال هذا اللي top des tops، هذا عجبني بزاف. انا نديرو لوجهي كي نخرج في السمش ولا وجهي يرجع احمر، نديرو يبرد لي، تحسي وجهك برد. ولا قلت لك وليدي وجهي ضحايا ودارت له هكا في وجهه حاجة ضايه هكا، ضحي يحك يحك يحك، درتها له في وجهه بردت. نديرو في شعري كي نبغي نبلاطي شعري ثاني كينا نديرو في، المهم اي حاجة حميره الحساسية ولا تقدري ديري gel aloe vera. كاين مانيش نبانوك، كاين هذه زيت ال rose de musc، زيت l'amande douce، غادي نديرها لبنتي ثاني شعرها يبري منها، يخرج يبري. هذا دعوه اسكت، شو هذو اللي قالك بحثوا دعوه؟ هذا ثاني واحد راجل لا يبعث اختي ما تطلعوش. ندير دعوه لهذو البنات اللي معانا. هذه ما عرفتهاش شكون، ما نقدرش نطلعها. المهم هذه زيت اللوز، فيها هذه ما فيهاش الريحة واقيلا 100% naturel. انا نديرها لشعري ونديرها لبنتي، ما تقدروا ديروها لوجهكم، مليحة les rides. نقدر نبعث الصبر، صبروا. Les amis، نقدر نبعث les amis تاعي. هذه هي. المهم هذا الصابون تاع تاع ال visage، شريته لبنتي فيه حب الاخر. هذه نبيعها ثان بكثرة، نبيعهم بزاف تاع l'acné اللي عندهم حب شباب. رحتي حياته. المهم هذو اللي عندهم اللي فيهم حب شباب l'acné ابا يقدروا يديروا يغسلوا بهذا، يقلع حتى الرؤوس السوداء وكاع. كاين البنات ثاني كاين خاصة حاجة مانيش عارفه راهي. المهم عندنا هذه الكريم crème de corps ثان شابه. نازوزوني هنا ما رحتش. شفتك واش خرج لي فنجان، خرج لي ولا شي باطه قهوة. هذه ثان شابه، هذه اللي يديها تعجبو ثاني. كاينه crème de corps على حساب البارفان. انا عندي Scandal، عندي الماكياج البنات. نوريكم الحاجة الشابة ثاني كاينه عندنا نظارات. المهم هي تبان النظارات اللي خرجوا تولا شانيل اللي top. المهم هذو تاوعيه ما عنديش انا هنا نبيعتهم. هذا شكون يصوروني ثاني. شوفوا البنات la qualité verre traité اللي top des tops ويجو شابين. كاين موديل واحد اخر ثاني. استنى هنايا شكاين. هنا المكياج. المهم المكياج شي با راه كاع داك المكياج. هذا rouge à lèvres، عندي rouge à lèvres هكذا. عندنا هذا تاع كاع هادو les produits bio. سلام سلام سليمة، كيف تهضر معايا فيها جري دخلي. يا بعثت لي ان الاخر. هيا دخلت. هيا سلام سلام من دبي، تحيينك. دبي دبي. ايه صبري نوريك ال rouge à lèvres ثاني كاينه اللي جبتو ديك acceptيها زوزو، acceptيها. acceptيتها oui، بعثت لها. هي عندها شي réseau واقيلا. Oui. كاين الماكياج عندنا الغيسي البنات. نوريكم الماكياج هذو تاعي شخصيا. انا مانيش ماكياج بصح اختي تاعنا top des tops. شوفي روعه. هذو تاعنا شباب على هذا شريته من Village de Marques. هذا تاعنا هامنة بدلوا لهم l'emballage على بالك، ماشي je sais pas ما بالي بدلوا لهم l'emballage. شوف البنات كي ديروه من الصباح حتى الليل باه يروح لكم. البنات اللي يبغوا le rouge à lèvres اللي يخرجوا يخدموا باش ما يطير لهمش واعرين. هذا couleur صبري تشوف. بعتي لها invitation سليمة. هي ما قدرتش تدخل. دعوه بعثت لها. هي ال réseau عندها قليل. كاش صبري شوف نقدر ندير الضوء. ça va ça va الضوء ضاويه. اي ضاويه. اه قلت لك باش ضاويه. المهم شوفوا البنات هذا ال rouge à lèvres نديروه ال couleur شبابه روعه شباب. وهذا جاي للموف شباب، تعرفي هذا شباب. تقريبا كيف كيف. هذا جاي للموف. شابين في زوج شابين. المهم انا ما هذو نشريهم ب les commandes. الغسيل تاعنا non ماشي هذا، هذا كان عندي من قبل. هذا الغسيل تاعنا ثان extra volume. ما قدرتش سليمة. اي قالت لك ما قدرتش. انا درت لها الاخر بصح ما عندهاش الاخر. ما عندهاش لا كيسموها هذيك réseau. اش ال réseau بالك. هادو les crayons تاعنا ثاني كاينه كلشي bio البنات، كلشي bio عندنا. هادو بلا ما يقولوا لك ال rouge à lèvres فيه الحلوف ولا فيه الفاكرون ولا، تاعنا bio كلشي bio ما شاء الله. هذه هي اللي مريحتنا نشرو باريحية. كلشي bio naturel. ما يقول لك parce que راهم يقول لك بزاف الماكياج مخدوم بدهن الحلوف ولا je sais pas. ابا حنا les produits تاعنا c'est pas bio، c'est pas chimique الحمد لله، bio naturel. Les marques ما شاء الله. هذا rouge à lèvres تشري هذا تشري 25 يورو ولا je sais pas في الماركات. ابا حنا عندنا تشروه رخيص bio ويظل لك نهار كامل. Après كاين واحد اخر صبر في الاخرين. واحد لا بغيتي كيما العرايس وكاع كاينه، كيما العرايس وكاع كاينه. شوف هذا ال numéro اللي تبعت كيما العرايس وكاع كاينه اللي يبغوا par exemple عندها. ها من ثاني. العرايس وكاع كينا تقدر دير هذاك ال rouge à lèvres تاع 24 ساعه. عندنا ذاك حتى تقلعوه بال démaquillant. démaquillant عندي، démaquillant راه فريغو. المهم درك نحكي لكم على الخدمه. partager حياة les amis تاعك. بارطاجيت ولا زوزو، بارطاجيت. اه oui، هذا تاع les botox البنات، هذا بوتوكس اللي بغات دير بوتوكس. هذا rouge à lèvres تاع 24 ساعه. هذا شريتهم، بقات غير هذا، شريتهم في ذاك المرة في ال promotion. عندي منه انا ثاني. les parfums تاعنا هكذا تجي على هذا الشكل، 100 مليلتر تجي هكذا، 50 ملي تجي هكذا. هذه 30 اورو، هذه 50 اورو. وين تصيبوها؟ les marques تشد لك حتى سمانه، سمانه على حساب ديريها في حوايجك، تقلعي حوايجك ترجعي ليهم السمانه الجاية تصيبها فيهم. hop pardon. هذه les parfums دبي، سليمة déjà في دبي. oh là là، راك تشمي حياة؟ هاني نشم، عندي كيفها. يا روحي روحي شمي كي راكي تشمي. انا عند وهبلوا عليها على بالك، même la dernière fois كي جاو لعندي للدار عجبتهم. عيطت لي وحده من هذيك تاع هولندا، قالت لي هبلتهم ذيك البارفان، فدت من هذه خطره، فدت منها. قالت لي تعرفي هبلتهم هبلتهم، قالت لي صحباتي وكاع عجبتهم. surtout اللي فات. قلت لها شو قال ما تلعبش. المهم هذه هي اللي بغى يفهم على الخدمه، اللي بغات تفهم على الخدمه، هذه هي la valise اللي نخدموا بها. هذه la valise نشروها 120 اورو، نخدموا بها. قالت لك شكون هذيك اللي كتبت لك واش من numéro زوزو؟ وين هي؟ اشتاولي واش من numéro؟ وحده راها شكون هذه؟ ما شفتش التعليقات. واش من numéro؟ واش من numéro؟ عطوني épingler، ما نقدرش ن épingler. ما عرفتش وين épingler، بعيت نحوس ما قدرتش، خايفة غندير كاش زبده. لا دوك نماركيه لك وانتي épingler. ما خرجليش حياة. تي درته لك 06. مانيش عارفه. قال لك دروك تشوف البث راه مقيد، قال لك البث مقيد. دروك راح ذيك البث مقيد، راحت دروك. ما فهمتش. قال لي الساعة البث مقيد دروك ça va راحت. شوف انا ما نقدرش نكتب. 38 34 انتي épingler ال numéro تاعك، ها هو داني بعثته لك. انتي عاود كتبيه و épingler. وين épingler؟ صبري ما خرجليش. المهم عاود غير كتبيه، قول لهم هذا هو. ما خرجتليش épingler. حنا عاود كتبتيه ال numéro تاعك. كاتم الترجمة الرد ال numéro. قالت لك les parfums، قالت لك شحال ال numéro؟ شكون هادي؟ وين les parfums؟ اعدادات تعليق. يعني كي داخله déjà معنا في، قولها في شوغان ما عندك numéro. شكون هادي؟ وين هي الاخر؟ تعليق. صبري هاي نقدر نكتب numéro تاعي. هاي تاع ال numéro تاع البارفان اللي جديدة هضرت عليها. Non هذه بارفان، هذه 138، هذه الاخر 138. صح، parce que وحده راهي معانا قالت لك ال numéro. هذه بارفان 138 وهذه 121. La Nuit de Homme ثاني كاينه تمشي بزاف. صبري نبعث نكتب ال numéro 00 06 تاعك 06 8 9 3. تخلطيها لي بالك هكا نقدر ن épingler. كيف هذا ما بقاش épingler؟ خصنا نتعلمو اختي. قد قلنا كاش وحده تعرفه. البنات الله فيش بعض حاليا. دوك نشوف مع وحده ونعاود ندخل. صبري خفي هذا لا الاخر. البنات ما نعرفش انا première fois تعلموا. انت اتصل ما عرفتش اصلا يكتب له وين الاخر هذا. حي. المهم هذه البنات تشروها 120 اورو وتبداو تخدموا بها. 120 اورو رانا نروحو نقيسوها في المارشيات، رانا نحطوها في اكسيو، رانا نحطوها في n'importe quoi هنا في فرنسا ولا في الجزائر اصلا ولا في اي بلاد. راهي 120 في الجزائر. الجملة راهم يروحوا تكون عرس، تروح تكري لك، تكري القفطان، تروح الحفافه، تروح الاخر، تحطها في n'importe quoi. تبداي مشروع تدخلي به، كون تدخلي به 10 euros زيادة فيك احسن ما تقعدي تشوفي راكم تتبعوا غير في الفضائح، الناس متضاربين في الفيسبوك، يهضروا في المهم ولا تماشير في الناس ولا منها. قال لك اليد العليا احسن من اليد السفلى. تخدمي بيدك، تدخلي 5 اورو زيادة فيك وفي راجلك وفي ولادك، الرزق حلال ما شاء الله، والتجارة وصى عليها النبي. احنا نخدموا تجار، يعني نبيعوا ونخدموا شركاء مع الشركه، نربحوا 50% مع الشركه، نربحوا 50% مع الشركه. واللي بغات تفهم التفاصيل اكثر تدخل، يعني حطيت ال numéro هنا الفوق، طلعوا هنا الفوق تصيبوه، مانيش عارفه. oui، يعني هضرت مع مفيده، قالت لي دوك نشوف كيش épingler. ولا ورينا كيفاش épingler وها بالكاميرا. ما نتعلموا. انا نتعلموا. المهم تخدموا من الدار احسن ما تقعدي. كاين اللي يروحوا يكسروا ظهورهم في ال ménage، كاين اللي يروحوا يخدموا عند النساء العجايز يديروا لهم les couches وكاع. المهم خدمة خدمه، بصح حنا خدمتنا من الدار، مقابله ولادك، تربي في ولادك وانت تخدمي، تشبعي les parfums، تشبعي les produits bio رخاص، ت consommer انتي les produits après كي يعجبوك، parce que الجودة top des tops، احسن اللي نشروهم من اي magasin هنا، احسن من اللي تشروهم من المغازات اللي تعرفوهم. مانيش نقول باغي نقول الاسماء، بصح les produits تاعنا واعرين. الاخر ماشي يزيد، je sais pas، ما راك تشوفي التعليقات يطلعوا. oui، راهم يطلعوا، كاينه اسيا وكاينه هذه سعيدة صح. معنا بغات تطلع. هاي دي دخلت مفيده، تقدري تورينا انتي؟ قولي لنا مفيده، وراي مفيدة شي كاتبه، قولي لي شو، parce que بزاف راهم باحثين لي باين. كتبت لك زوزو انتي. ورايا انا مانيش نشوف التعليق. مفيدة مكتوبة مفيده. لا، فافا. مكتوبة فافا. فافا تيراميسو. زوزو انتي هذه هي. واه هذيك طلعيها. accepter. صبري معانا، صبري. والله شتها، ما بغيتش، شفت لا يدخل لي كاش واحد اختي يقول لي كاش. لا لا، هي ايوه. مفيده. أنا زوزو. مفيده، مفيدة ماني فاهمه فيها والو، راح سلكيني. جربي cliquer على ال numéro تاعك، بعد cliquer على ال numéro تاعك تجيك ت épingler ولا لا، جربي تشوفي. ما جاتنيش. والله جاتني كاتمو الاخر وكاع، بصح باين لما يشوفوه في ال live ما يضحكوا. زيدي. non، على يضحكوا. لا لا، normal هادشي. normal يعني. اصلا نعاود نكتبو تشوفي. شوفي، cliquer عليه بزاف، ما تطلقيش صبعك. يعطيك الصحة، جربي ديري. صح، bah c'est bien، نتعلموا المرة الأولى. ايه. زوزو وحدة. اختي نقول لك، نكذب عليك، نعرف انا اول مرة ندير live في هذا. حتى انا مش معرفة، بصح درتيها صلحت ولا لا؟ شتا هذي؟ ال numéro حطيتيه، ابقاي cliquer عليه، بقاي cliquer عليه، parce que راح الاول طلع. عاودي ديري تدخل جديد، كتبيه. 6. après ندرك عليه ولا نكتب ولا نطلقو خليه يطلع وندرك؟ لا، خليه يطلع ترى، هو دركي عليه انتيا. شفتي، شوف، ها ندرك عليه. اني نهضر. ما تطلقيش صبعك. اي. هذوك نكملوا نجيك افا. روح، ما خرجت لي ترجمه، الغاء، ما كاش الاخر. Ah bon. والله. عندك مشكلة زوزو انتيا مع لا، شوفي مفيدة، شوف ندخل في ال clavier تشوف كاش ما نديرلو، بالك هذيك نصيب داك l'épingle تاع ال clavier، non. normalement كي ت cliquer عليه. عاود تبعثتو، شوفي، بصح ما خرجتش ليش clavier هذه تاع الاخر. كي تبعتيه وتعاودي ت cliquer على ال commentaire تاعك، واش يخرج لك؟ ما خرجليش، خرج لي غير الغاء او الاخر ترجمه الغاء، شنو ندير انا؟ لا ترجمه لا الغاء، ما عندها حتى علاقة باش ت épingler. non non، ما تديري واحد حاجه. ما ديري والو. ترجمه. معليش، جيبي la carte. شو خرج لك دروك؟ شو خرج؟ ما خرج والو. درت الترجمه. خرج والو. هاوك هذه، هاو باقي تمشي. ما من numéro ما خرج والو زوزو. ابا ما خرجش، ما بغاش يخرج، عنده حاجه. لا، ال numéro قبيل جا قبيل، شفتو ال numéro طلع انا قبيل. اه الغاء الترجمه. شفت هاولي ال numéro. بعثوا. بصح درك ما بصح بغاوش. حياة numéro كتبتيه انتيا، بصح ما كتبتوش زوزو على الاول. ايه انا كتبته في الاول، بصح هي عاود. هاني كتبي شفت تشوفي انتي في حياة كتبتي. بالك نقدر. بصح كتبته لك، بعثته لك، هاتو نعاود نبعث. ديري 00 033 6 06. غنديرو 0033. Oui, 0033 0 6 06 89 89 38 34. 34. المهم يا كبسوا حياة. كبسوا البنات. ايوا راني بعثت لك، كبسوا كبسوا كبسوا. كبسوا. اه راني بعثت لك. ها كبسونا، خلينا نعرفوا ذاك كيف. كبسوا كبسوا البنات اللي راكم معنا. تسنى حياة مين يكبسوا لي jamais دخلت. كبسي على الناس، على la valise، على الشاشه. واش هي؟ وين راها c'est bon la valise؟ c'est bon. اختي حنا c'est bon. نخدموا commerce، عرفنا في اللايفات. المهم راني كليكيت، راني كليكيت deux fois. اه هامي قلت القلع. عبالك انا ما نعرفش وين la valise، وين راها؟ انا كليكي في l'écran باك deux fois حياة. هذا ما كان. بارك تخرجي قلوب هذيك راه. عليها الناس راهي غير دير في القلوب، انا ما نعرف. من الصباح ما كنتش تكبسوا. هنا كبسوا هنا وبلوكيوني اليوم. صبروا. اليوم يبلوكيوني على جال زوزو. ايوا زوزو صح حدا. اختي ها نتعلموا شويه. زوزو كانت تسقسي فيك واحدة على الكوثر البارفان، لما كذبت شفت طلع ال commentaire تاعها، استنى نقول لك شكون. وين بارفان هذه التاليه؟ ساريت هذيك قالت لك قولي لي البارفان شحال ال numéro. ايه قالت لها، قلت قالت لها لها 138. هذيك معانا باقي. المهم راهي مع شوغان باينه. سقساتها على ال numéro. مليحه، عجبتني هذه الحاجه تاع الاخر. كاين جميله. المهم après ال live غير طفيه يروح واك. او كي من بعد طفيت. c'est bon تقفلي، يقول لك من بعد كي تقفلي يقول لك est-ce que تخليه m'enregistrer ولا تفاصيه. يا من بعد يسقسيك انت جاوبيه من بعد. Après نقدر من بعد نكتب الاخر. واش هو؟ هذه اللي كاتبه لا اله الا الله محمد رسول الله، شكون؟ نعرف كبسوا ولا تحبسوا قالت لك. كبسوا ولا تحبسوا، كبسوا كبسوا. لا ولا كبسوا ولا بريطانيا. تحبسوا. والله صفق لكم. اي كبسوا. الله. لا بغيت الشرف ما صفقش انا اختي، ما نعرفش تصفق. هضرنا زوزو، هضرنا في دينا شويه زوزو، هاي احكي لنا شويه على الزيوت زوزو. الزيوت، الزيوت صبري نعرف لك الزيوت. مازال ما كملوش les produits، راهم عندي بارفو. هايله تاع مكاداميا، تعرفوا هايله هايله للشعر. Gel douche جربت la petite robe noire. الزيت اللي كيسموها الزيت السيروم التالي اللي خرجوه هبال. تاع ما الشعر. السيروم التالي les fourches كاع لك، les fourches هذوك الشعرات الطالعين وكاع لانتيرات وكاع يهبطهم لك. عطيني الكود تاعو، هذا ما عنديش انا زوزو. درك نحطو لك في الاخر، ماهوش عندي هنا، راه في التليفون. بعد حطيه لنا في ال groupe. عليه. قالت لك احكي لنا على تاع الشعر، قالت لك احكي لها زوزو وحده. درك تشوف نجيب لكم la gamme تاع الشعر. داك الزيت نسيت ما جبتهاش، كنت نجيب لكم حاجات ما كنتش عارفينهم البنات. البنات هايله هايله. نكبس شويه، خلوني نكبسه داك نجي. انا نكبسو معاك. يعني درنا لك عام القلوبه. درنا لك النشاط. Non, voilà, pour la personne اللي راها مشي راها تسقسي على la gamme، surtout تاع هذيك la gamme chute de cheveux، تعرف هايله هايله هايله، surtout اللي شعرها خاوي ويطيح لها بالبزاف كما نقولوا. هذيك كل شكروها، هذيك بربي نجربها ان شاء الله هذيك تاع. انايا جربتها بنتي، داوها عليا تاني، و c'est حاجه efficace، عندنا même les témoignages. Même les crèmes تاع ال corps على الكيف تاع la petite robe noire، شريت واحده بها بال gel douche. هايله هايله. شوفي les parfums، في les produits، في كاع les gammes تاعهم هايلين، تسمى لها هايله. ثم شوغان ثم شوغان. والله هايلين. والله ملاح صح les produits، صح انا جربتهم. ما شاء الله. Les brosses à dents البنات، les brosses à dents شابين، انا شريتهم هادو الشهر اللي فات، مازالوا لي باقي parce que الاخرين مازالوا جدد. هايلين حنان مع اللي عندها ما يخسروش vite فيه، tellement شابين. تعرفي حنان ماشي انا شفت على ولادي. تعرفي انا جيت ذاك وليدي كنت في الليل قلت لهم روح brosser les dents ترقد، يا ونشوف ديك اللي قلت كاع ما انتبهت لهم، شوف les brosses à dents. تعرفي قلت مساكين كاع يجرحوا لهم الاخر تاعهم. La gencive عندهم. حاجه تاعنا شابين اختي، rien à dire. تاعنا شابين. شوفي شريت كاع لولادي وحده وحده، وتاعنا يتباعوا في ال pharmacie البنات 7 اورو et quelques. ابا حنا تشريهم moins cher. مليحة. هادو شابين البنات. كاين ثاني كاينه عندك هذا الماسك اللي عندهم الحب، يقدروا يديروا هذا يقلعوا الهالات السوداء، الهالات السوداء هذوك les points noirs. même هذه اللي عندها ثاني الاخرى l'acné. تاع هذه la gamme تاع الحب. تاع الحب اللي عندها l'acné في وجهها، كاين جل وكاين عاود. بصح ما ديريها 10 دقائق، بصح ديريها في مع الليل 10 دقائق وتغسلي وجهك. بنتي ماهيش قابضه النيشان كاع، c'est pour ça راني باقية. ديريها. شريت عليا la gamme هذه تاع الشعر هذا، شوفوا فيها هذه اللي يقول لك صغيرة ومحينها كبار، هذه واعرة صغيرة ومحينها كبار. والله انا شريته المرة الاولى طوال لي شعري ما شاء الله. وتعرفوا السمانه، شوفوا السمانه الثانية شت الشعر يبوسي، خرج لي شعر جديد. شموا فيها ريحه الحشيش، راكم نوريكم كي دايرة، تشموا فيها غير ريحه الحشيش وريحه اي فيها كما نقولوا شش الاعشاب الطبيعية، فيها اعشاب واعرة هذه. انا هذه وهذه كاع ما نقطعهمش، هذه خطرت سكرين عاود نشريها ثاني. درت la gamme complète تاع الشعر. شوفوا ال rouge à lèvres البنات، ما يروحش ما يروحش ما يروحش. هذا هذايا ال mat، هذا اللي يسلم على ولادي وما يلصقوليش. ما يسكلمش ولادي، ما يبغوش يسلم عليهم على جال ال rouge à lèvres. maté شوفي هادو انا شريته روعه، عن بالك على الكيف يعني كل وقت تحمي يسخفوا والله العظيم تاعنا هذا. راهم برومو هذا البنات، non ça y est ماهوش برومو دروك راحوا. تفضلت ال promotion حياة. شوفي هذا ال rose شريته من Village de Marques، هذا L'Oréal ابا تاعنا شباب عليه، تاعنا hydraté وتحسيه هذا، تحسيه كي ديري في crayon. وشاريه ثاني كاينه تاع الاخرى Kiko، ما عجبنيش كاع. تحسبك ديري في افات خفيف فمك ولا c'est quoi. تحم mat، بصح ما نشفش كي ديري في شواربك، ما نشفش شوارب ارطب. المهم اللي بغات، شوفوا اللي بغات تطول شعرها، اللي بغات ينوض لها شعرها خفيف وكاع، تشري هذا وتشري هذه الزيت. هي صح شوية un petit peu الاخر، بصح اختي فوائدها جربت انا دائما مع les produits تاع الشعر. هي شوفي fort parce que علاش وحده كي تبغي تتحمم ديرها une heure ولا l'avance ولا تبات بيها. ما ديريها خطرات ولا نبات بيها وننسى، على بالك حياته ما تضرش كاع، ما تضرش وشعرك في المخدة ماهيش مزيته، ما دير لكم ما تنفرش، ما عندهاش الاخر دير لك تزيت لك شعرك ولا non، ما تحسيش بها اصلا. ها هبطت لك مفيدة. مفيدة وين رحتي؟ مفيدة عندها la page تاعني هايلة في التيك توك تاعها، هي دير لايفات. لا ما ديرش لايفات، mais دير les recettes تاع الكاطو هايلين هايلين هايلين. هو عيطوا لي وتشوك. ايوا من بعد شوية ان شاء الله نديرو Zoom نقصرو. نديرو ان شاء الله parce que توحشت البنات. والله انا قالوا لي على ال présentation تاع مشي تاع يا ربي astuces de vente اللي راتها، وقالوا لي قولي لي ال présentation تاع الشركة وين ما داروهاش اليوم، قالوا لي ما كانش parce que بدلوا الاخر ال programme، بدلوه واقيلا وين les programmes دوك يعاودوا يعطيونا. normalement واقيلا راهم يديروها dimanche. كتبت لك وحده قالت لك شحال الكود تاع الزيت، شكون هي هذه؟ هذه واقيلا صبري شوية نقول لك شحال ال code. ال code FA 002 B. شحال FA؟ هيا كتبي انت هي 0 اصبري صبري كيفاش يديروا، لازم نعرفها هذه كيفاش يبانقلوك. هي خصنا نتعلموها. oui FA 02 B هذه هي، راني بعثتهولك. راهم يعيطوا لي. المهم هذا هو تاع الشعر البنات. ثاني كاينه البارفا تاع الشعر، اللي ما جربش البارفا تاع هذا راهم يعيطوا لي نخليك. روحي خرجي وروحي. لا البنات هذا السيروم تاع الشعر، هذه الاخر السيروم تاع الشعر هذا ثاني شباب. هذا اللي دير كي تجي ديري السيشوار وكاع كاينه ديريه شباب. هذا جربتي هذا؟ ما جربتوش، وداك درتيه الاول يمشي مع la gamme تاع chute cheveux، داك الاول اللي هذا درتيه. يمشي مع la gamme. après انتي شا بغيتي شوفي، بغيتي شعرك هذاك ينوض لك الشعر جديد، لا شعرك كان خفيف نوض هذاك شعر واحد اخر صحه. ديري الشامبو وديري هذا وديري الاخر وديري هذوك les capsules. هي انا بصح شفتها الا صحيت. بغيتي تطولي شعرك ديري الشامبو طوليه، par exemple او غازر بغيتي تطوليه ديري ال shampoing parce que هذا يطول ولازم ديريه ثلاثة ولا ثلاثة منها. ديري لازم هذا شغل وديري هذيك فهمت. واحد صبري شوف، دوك نوريك واحد العفسة، سيبي واحد les complémentaires تاكليهم. انا نتفكر بالحاجة بالزوج، راني غير نتفكر بالحاجة بالزوج. انا وين تروحي تسيبي عندي les produits هذه كيما هذه، بصح هي في ال rose. من بعد في ال groupe نعطوك الكود تاعها. هذه هذا alimentaire. non، هذه تاع تكوبي لابيتي، انا شريتها تاع تكوبي لابيتي، بصح كاع ما ناكلهاش، ننساها كاع، انا ما ننسى الصوالح كاع. انا تكوبي في l'appétit تاعك زوز مليحة ماك la taille تاعك. كاع شوية ها ال événement راه جاي. والله سكوي ناكلها، باقي شحال عندها، قل شهرين باقي هكاك. شوفي كي دايرين هذوك ثاني، كي كاين cachet هكا تاكليهم زوج واقل، مانيش عاقلة exacte تقرا في كيش. تعاوني بهم مالا. هذو non، شوفي هذو تاكليهم ساعة ولا قبل الماكلة، ما تاكلوش بزاف، تكوبي l'appétit اللي بغات دير ريجيم. بصح المشكل انا ما نتفكرهمش شحال عندهم. لا، la taille تاعك مليحة زوزو، la taille تاعك مليحة. لا لا، خسرت اختي، مانيش باغي هكا، باغي نرقى اكثر اختي. نبغي كي نبغي ندير نلبس robe simple، يا ال événement راه جاي. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. قلت لك كيما هذو يجوا rose، هذوك يطولوا الاظفار ويديروا الشعر. ديري الشامبو وديري ديك les complémentaires. ولا بغيتي شعرك كان خفيف وبغيتي تغزريه ديري الزيت هذه، ماشي هذه، non، ديك الصغيرة هذه تاع زيت l'amande. ديري الزيت وديري الشامبوان وديري لوسيون، les capsules. بصح ما يديروهمش اللي عندهم السكر ولا عندهم la tension ولا عندهم، non، interdit، c'est très fort. فهمتي؟ انتي شاكي باغية؟ وهذا لا، انا حبيت ندير la gamme نجربها كاملة. لا. عندك ما عندكش امراض مزمنة ولا بعد الشر؟ non، ما عندكش. لا لا، الحمد لله ما عندي ولا والو. كنتي لا لا. بالحمل ولا؟ لا. non. لا. ولا عندك هذيك تيغا لا لا. تسمى ال goitre ولا كيسموها؟ لا، ما عنديش la thyroïde، ما عندي والو، الحمد لله ما عندي والو. يا راني كبست روحي، نسيت. مليحة مليحه. يكبسوا ثاني روحهم ولا ما على باليش بلي يكبسوا روحهم. إيه، ما فهمتش، كبسوا. لي حسيت راني ندير كاش وحده. كبسوا كبسوا. هاني كبست لك. partage الله كما كينا ولا بريطانيا. حيخلص من ذاك الله في العيش. ايه، هذه بارفا تاع الشعر واعرة، هذه شابه. انا ذوك ولادي يقولوا لي ها شوغان شوغان، تعرفي كان تحشى زوج من ذو. كي من بعد حطينا الكود في ال groupe زوزو. من بعد حطينا الكود في ال groupe من بعد. هذه شابه، هذه تاع انا نشري هذه Scandal، هذه l'odeur تاعها Scandal شابه تهبل. اولادي كي ندوش لهم ندير لهم، ولا الصباح يروحوا لي كل ندير لهم منها. تقدري par exemple باه القمل ما يديرلهمش فيها l'odeur شباب، ديري لهم هذه. اولاد قلت لك كانوا عندي زوج، حتى نصيب بنتي قالت لي دير روحها ما تبغيش، قالت لي ماما ورا هذيك البارفا الصغيرة، وانا نروح نصيب كملتهم كاع حطيتهم على راسها. عجبتها. عجبتها شابه هذه شابه. هذا البنات السوبلين تاعنا، شكون اللي ما جربش السوبلين تاع شوغان؟ هذا انا ما جربتوش، انا ما جربتوش. هذا ما ننصحكش به، ماشي شباب بزاف. شري هذاك الازرق اللي فيه البحر، شوفي نسيق به. تاع تسيقي به الدنيا. لا لا، ماشي تاع التسيق، هذا تاع الحوايج، تاع اللبسه، تاع الاخر. ترشيه. non، شوفي هذا السوبلي تاع الغسيل اللي كيسموه تاع نديري ammorbidente بالطليانيه. c'est bon c'est bon، عرفتو باش تحطيه مع القش وتغسلي فيه. يقولوا السوبلي لفتي لي حتى عرفت. ابا هذا كاين بزاف plusieurs modèles. انا الازرق كنت نشري وشريت الغوستان، هذا شباب بصح شوية فيها الريحة غامقه شوية، شبه كي دايرة. ما عجبكش le goût تاعو، مش مليح. non، ماشي بزاف بزاف، بصح كي توشي دروك ها توشي توسقط في يدي، جاي كي شغل الاخر تاعو ثقيل شوية ولا كي داير. داك تاع الاخر الازرق شباب. Après كل واحد والاخر تاعو. كل واحد وكيف يحب الريحة يعني. كل واحد وال goût تاعو. انا نديرو، شوفي، نديرو في قرعه ماء، نزيد له الماء ونرشو على ال fauteuil، نرشو على ال tapis، على les زارات كاع كاينه bio.